اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر. اللهم اغفر لحينا وميتنا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا آمين وكبيرنا ومذلنا آمين وذكرنا وانثانا آمين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا آمين وكبيرنا ومذلنا وذكرنا وانثانا آمين. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام آمين ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. آمين. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. آمين اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. آمين. اللهم اغفر له وارحمه. آمين. اللهم اغفر له وارحمه. آمين. اللهم اغفر له وارحمه. آمين. آمين. اللهم اغفر له وارحمه وعافيه وأمنه آمين. وأكرم نزله ووسع مدخله آمين. واغسله بالماء والسمن والبرد. آمين. واغسله بالماء والسمن والبرد. آمين. واغسله بالماء والسمن والبرد. آمين. ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. آمين. ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس.
आमीन اللهم أبدله دارا خيرا من داره आमीन اللهم أبدله دارا خيرا من داره आमीन وأهلا خيرا من أهله आमीन وزوجا خيرا من زوجه आमीन اللهم أدخله الجنة الفردوس आमीन اللهم أدخله الجنة الفردوس आमीन اللهم أدخله جنة الفردوس आमीन وأعيذه من عذاب القبر ومن عذاب النار आमीन وأعيذه من عذاب القبر ومن عذاب النار आमीन اللهم أبلغ برحمتك आमीन اللهم أبلغ برحمتك كأن يشهد أن لا إله إلا أنت आमीन وحدك لا شريك لك ويشهد أن محمدا عبدك ورسولك आमीन أصبح فقيرا إلى رحمتك आमीन أصبح فقيرا إلى رحمتك आमीन وأصبحت غنيا عن عذابه تولى من الدنيا आमीन إن كان ذاكرا اللهم إن كان ذاكرا اللهم اغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم आमीन اللهم إن فلان ابن فلان في ذمتك آمين. وأمن جوارك आमीन وقيه من فتنة القبر وعذاب النار आमीन أنت أهل الغفران والرحمة आमीन واغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم आमीन اللهم اغفر له وارحمه आमीन اللهم اغفر له وارحمه आमीन اللهم أدخله الجنة الفردوس آمين. اللهم وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار आमीन الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله बाप पुटाए ते जवान पुत्र दा लाशा मोढे ते रख के आंदा पुत्रा तेरियां वारियां नहीं सी वारियां साडियां सी तुर तू गया नहीं यार ये गल नहीं जे अल्लाह फरमांदे ने मेरे इख्तियार दे अंदर मैं जिदू चाहां जिन्नू चाहां अपने कोल बुला लवां कदी होया इस तरह बाप पुत्र की जगह ते नहीं जे मरदा